سلام الغزالات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو هذا غادي نقلد لكم ال youtubers اللي كيديروا الروتينات اليومية، اللي كيشاركوا معاك اي حاجة داروا في النهار كاملة بالتفصيل. غادي نحاول نطبقها لكم بطريقة اللي مضحكة غتضحككم واحد شوية. نتمنى انه يعجبكم وتخليوا لي تعاليق ديالكم في طبيعة الحال، نشوف واش عجبكم الفيديو ولا لا، حيت صراحة كنشوف هادو من بين المحتويات اللي كيعجبوا المغاربة وكيحماقوا عليهم. قلت علاش لا اللي ما نديرش شي تقليد هكايا ونضحكوا شي شوية. خليكم مع الفيديو وما تنسوش ديروا لي like الى عجبكم بطبيعة الحال وتبارطاجيوه مع الناس حتى هما. يلا نبقاو مع الفيديو. نبداو على بركة الله بالروتين. اول حاجة درتها اليوم ان شاء الله هي فقط غسلت وجهي، توضيت وصليت. من بعد ما درت هادشي مشيت فطرت. من بعد ما ساليت فطوري نضت جمعت الدار وبقيت كنتسنى الام ديالي توجد الغدا. من بعد هي منين وجدت الغدا اشنو درت انا؟ نضت شديته وجمعته وجيت هنا، فهمتوني؟ من بعد وانا هابطة بغيت نورك على l'ascenseur ما بغاش يطلع، تنقول هذا مالو، ياك ما محصل شي حد هنايا. حطيت ودني على الباب تتفكرت انه راه الاصلاحات، حيت حنا عندنا مرة في الشهر كيجيو تيديروا الاصلاحات في l'immeuble باش هكا ما عمرو يوحل بشي حد ولا يخسر. منين انا بقيت كنتسنى ما بغاش يخدم، وانا شنو ندير؟ قلت نهبط في الدروج، واخا حنا كاينين في ال troisième ولكن قلت نهبط في الدروج ما فيها باس باش نسرح رجليا، حيت النهار كامل وانا هي جالسة في الدار. ايوا هي هذيك البنات هبطت شديت الطاكسي. صافي الاخوان شديت الطاكسي جيت لهنايا المحل، تغدينا. من بعد ما تغدينا هبطت الكراج وبديت كنصور فيديوهات في تيك توك، شي في الانستغرام، شي في اليوتيوب. المهم خلط جلطت وبديت تنصور هكا شي كسيوات عندنا هنايا لبستهم حتى هما وصافي. هادشي اللي كاين. وكيشتو معايا راني لبست اليوم هاد الكسيوه هادي ودرت هاد الشدة هادي، نتمنى انها تعجبكم. ودرت ديما كندير اني écran soleil على حسب الشمس، شوية traçage ديال الحجبان، وكندير ال rouge à lèvres هذاك ضروري منه. صافي احنا سالينا هاد المرحلة هادي. من بعد البنات منين وصلت العشية اشنو درت؟ هنا غنقول لكم شنو درت. هي طيبة البنات برادتين، ها هو كيشتو معايا برادتين، و كليت معاه، جبت معايا هذيك والله الا جاني الملل في هذا الروتين قسما بالله. جبت معايا بلاتي صبروا، جبت معايا البنات هنوريكم نعينيعات، ما كانش عندي نعينيعات مشيت شريتهم من هنايا، هو نعينيع والبنات. وجبت معايا ها هي كراويصه ديال praliné، ها هي بقات من وحده صافي. شفتوا البنات، وصابلي رائع البنات والله الا رائع صافي. وهادو حليوات هادي ديال اللوز والفواكه الجافه والمعسله صافي. وشربنا اتاي ديالنا، بقينا جالسين وحنا خدامين وهادشي اللي كاين. وحنا كنتسيلفاو معاكم، كنحطوا لكم كيف داز النهار، حيت vraiment داز نهار باسل بالنسبة ليا. فإلا عجبكم هذا الروتين خليوه ليا في les commentaires، وحنا ان شاء الله راه كنزيدو مع 9:30. من بعد غنمشي للدار عاوتاني.